البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا ربي، ولقيكم هاد la vidéo في احسن الاحوال يا ربي. غادي نشارك معكم واحد la glace، غتشاركوا معكم ساره. ساره هي اللي غتشاركوا معكم، راه كيجي زوين واقتصادي. يلا ساره، باش غنبداو؟ غنبداو بال banane، نقطعوه. اييه، يلا سيري. بحال هذا الشكل. هكا. هاد ال banane هذا راه درتو في ال congélateur حتى جمد مزيان، وغادي نديروه في Moulinex او في ال hachoir وغادي ندوزو كلشي. دابا غنديروه في ال Moulinex. هنايا، ياك ساره؟ ساره هي اللي غتقادو. زيدوا هكا وليداتكم. هذه راه بنت اختي كاينه عندي، هي اللي غتصاوب لينا la glace. ساره، ساره الظريفة الزوينه، ياك؟ يلا هسو هادشي وغادي نديروه كامل، ياك ساره؟ وشنو غنديرو عاوتاني يا ساره؟ غنديرو عاوتاني هادي. غنديرو كريم. كريم ديال الشوكولا. ديال الشوكولا. نديرو crème chantilly. غنسكبوه كامل. غنديروه كامل، ايه سيري. كامل. كامل كامل كامل. برافو ساره. صافي، ودابا شنو نديرو عاوتاني؟ الحليب. نديرو الحليب. يلا، كاس الاول ديال الحليب. كاس الثاني. ما غنديرو لا سكر لا والو، اصلا هذه كتكون حلوة. بغيتو ديروا شي معلقه ديال السنيده ديروها، انا ما غندير لا سنيده لا والو. هكا. صافي، ودابا غندوزوه مزيان. ندوزوه مزيان. غندوزوه مزيان في الخلاط هكايا حتى يطلع مزيان ونرجع معاكم. دابا غنحركو هادي مزيان ونكبو هذا، نكبو هذا اللوز والكركاع كراميل. هانتوما كما تشوفوا. غوتي باش يسمعوك. هكا. هاك، وهاد بيبي شوكولا. غوتي بعاودي باش يسمعوك. هادي بيبي شوكولا. هاك. وهذا بيمو، سواء اللي بغيتو، بغيتي بيمو متعدى، اي بيمو. حنا دينا هاد البيمو نتاع الشوكولاط هكا. هكا وتنخلطو لك. تيجي الخوت على هاد الشكل. وغادي نجيبو ال moule، ها هو اللي غنديرو فيه، ياك ساره؟ ال moule وغادي نكبوه هنايا. نكبوه هنا. غادي نكبوه وغادي نديروه في ال congélateur حتى يبرد مزيان ونقدمو معاكم ديك الساعة الشكل النهائي. غير ما تنساوش الصاله بشي like واشتراك وشجعوها وديروا في هاد الفيديو الجرس. باش تعاونكم دائما. وديروا الجرس نبقى عندكم ديما، ونبقى نوصف مع خالتو الوصفات زوينة. هنا خواتاتي رانا درناه في ال moule انا وسارة، ودابا غادي نسدو عليها. وال moule اللي درت نتوما ال moule اللي عندكم، انا درت غير هذا. غادي نعاود نسدو هكا كما قلت لكم بالسلوفان ونديرو في ال congélateur حتى يبرد. الوقت اللي خدا معكم يا 4 السوايع يا 3 يا 5. انا غنديرو دابا درناه في الصباح والعشيه غنجبدو ان شاء الله. و la glace اللي شاركت معكم ساره الزوينة، درناه في الكيسان. انتما كيجا زوين، زيناه بهاد البيمو وزينتو هكا بشي ديال اللوز، ايوا بالشكلاط بيض هكا ذوبتوه هكا درتو شوية من الفوق، كيعجب الوليدات. ونتمنى هاد la glace يعجبكم. ما تنساونيش الغزالات بشي like شي commentaire، وقولي لهم ساره بالسلامة. بسلامه. يلا بسلامه عليكم. ديروا شي commentaire وديروا like واشتراك وشاركوا الفيديو مع الاهل والاحباب، وبسلامه عليكم. هذا هو la glace ديالنا اللي دارت لينا ساره. جربوه راه كيجي زوين واقتصادي وبنين، وبصحتنا وبصحتكم في هذا الصحن هذا. يلا بسلامه عليكم. وهنا في العشية خرجنا دينا قهوة معانا وخرجنا نشمو هكا شي ديال الهوا. هانتوما كتشوفوا خرجنا.